المهم غتشافقوا بيناتكم، انا نسالي واحد الحصه وانا معاكم دابا ان شاء الله. دونك نكملوا. بالنسبه كنا وصلنا هنايا، قلت لكم هنا فاش كيكون اوفر هاي كطلع لكم بحال دابا هذا ها هو اللي هنا راه اوفر، كيبان لكم بلاصه فين كاين لوفرتور. دونك غادي نفيرمي هذا الشيء. بالنسبه للكونتور نتمنى انه كان واضح معكم. دونك غنفيرمي هذا الشيء كامل. هنايا الى جيت لديماغي كونسيبسيون ميكانيك بار ديزاين فاليدي. دونك كونفيرماسيون دابا بواحد البلاصه فيها لوفرتير وما فهمتش نقاد. طري بيان. دونك مثلا ناخذ هذا البلان هذا ناخذ فيه اسكيز ياك. باغ اكزومبل عندنا مثلا واحد على هذا الشكل، نديزاكتيفي هاد الفونكسيون الشكل عليها. المهم بحال المثلث. الا جينا لاوتي اناليز ديسكيس نلقاو اوفر. منين ها هما لي بوين منين كاينه لوفرتور هادي وهادي. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نفيرمي، غنشد هاد البوين هادي اللي كاينه هنا كونترول، غنسيليكسيوني هاد البوين هادي اللي كاينه حتى هي هنا كونترانت جيومتريك كوانسيدونس. متفقين؟ الا جينا دابا الاوتي اناليز ديسكيس غنلقاو فيرمي. ما عرفتش انا بالضبط فين يعني عندك لوفرتور، ما جو سي با يعني. واش واضحه استاذ اللي هضر معايا دابا؟ استاذ اسامه. صافي طيب. دونك هذا ما كان. دونك كمثال مثلا خدينا هذا المثلث هذا نيت، دوبل كليك على كوتاسيون، هذا نعطيه مثلا 100، هذا دوبل كليك نعطيه 100. طري بيان. غادي ندير واحد سورتي د لاتولي ولا بعدا بالخضر. دونك طري بيان نعطينا هذا ديريكتومون الواشر يولي. دونك فوالا غندير واحد سورتي د لاتولي من هنا. هنايا هذا الا خديت واحد ليكستروزيون فوالا. وديما ليكستروزيون فاش كنعطيوه كيكون سويفون لين ولا سويفون واحد شنو نقول لكم واحد لاكس. يعني كيكون بحال هكا ماشي ليكستروزيون كيمشي بحال هكا مثلا يقدر يمشي بالايي ولا شي حاجه، لا ديما كيكون سويفون واحد الفيكتور ولا هادشي لين. دونك غادي نفاليدي. هنايا خديناه بالفان ليكستروزيون ديالنا. دونك شنو غادي ندير اخر؟ مثلا ناخذ فونكسيون كونجي، كليك عليها فونكسيون كونجي. الا خدينا واحد الغايون ديال 5 خديناه مثلا هنا وخديناه هنا وخديناه هنا، حيت لا ماجوريتي ديال لي بياس اللي كنلقاو واللي كيكونوا في لا رياليتي ما كيكونوش بحال هكا، كيكونوا يعني ما دي زونغل اللي كيكونوا ماضيين. دونك امبوسيبل نخليهم ضروري كنديرو دي كونجي ولا دي زاروندي. كنفاليد. شنو الفرق بين اروندي و كونجي؟ ها استاذه هند، شنو الفرق بين اروندي و كونجي؟ شنو هو الفرق؟ كونجي هي اغوندي في 3 دي. لا كونجي هي اروندي. واه دونك ما كانش خاصنا كاع نديرو اروندي الا كان نفس لا ديمونسيون. لا شنو هو كونجي وشنو هو لاروندي؟ شنو هو الفرق بيناتهم؟
6 انواع. شنو هو الفرق بيناتهم؟ هذا اللي هنا اغوندي ولا كونجي؟ هانتوما اساسيين، سمعوني مزيان. عندنا جوج ديال الحالات فاش كيكون عندنا هكا، فاش كيكون عندنا هكا. هذا اللي كيكون على بابا كنسميو اغوندي، وهذا اللي كيكون في الانتيريور كنسميو كونجي. صافي متعقين؟ هذا كنسميو اغوندي وهذا كنسميو كونجي. ولكن حنا في الطبيعه ديالنا كمغاربه حنا كلشي كنديرو لي كونجي، سيرتو في لاجولي ولا فشي حاجه بحال هكا ديما اللي على بابا هو اللي كونجي. لا، اللي على بابا اغوندي. متعقين؟ غادي نعقلوا عليها، اللي على بابا اغوندي ماشي كونجي. غير حنا ولفنا اننا نقولوا ليه كونجي. تري بيان. ايفون كيكتب لينا في ليكرون. واخا effacer sur les dessins là c'est vraiment دونك غادي نجي تيزور ماشي مشكل. هذا اللي درنا اغوندي، هذا اللي كيكون على برا اغوندي، اللي كيكون لداخل كنقولوا ليه كونجي. غير حنايا فهمتي لا ماجوريتي كنقول ليه كونجي كونجي كونجي، مي فهمتي راه كاين فرق بين لاغوندي وكونجي. دونك هنايا الا جيت خديت عاوتاني فونكسيون كونجي، خديت مثلا ديال 3 مثلا الغايون ديال 3 خديتو في هاد السيرفاس هادي. لاحظوا قبيله خديت ديزاغي، دابا ناخذ سيرفاس ابيرسي. لاحظوا معايا فاش ناخذ حتى هاد السيرفاس اللي كاينه تحت دقه واحده ونفاليدي. لاحظوا معايا، وديما لي بياس ديالنا ميمكنش نخليوهم بلا ديزاغوندي ولا دي كونجي باش ما يتجرح حتى شي حد الى اخره. كاينين اسباب. تبغي دير لها غير لومبالاج ما تقدرش دير لها، فما ديرها تقطع. دونك شنو غادي نديرو دابا؟ قضيه اخرى بامكاننا انني كونترول زد انني ناخذ هنا فونكسيون شونفران، ناخذها مثلا في هاد السيرفاس هادي، ناخذ مثلا ديال 2 الا درت ابيرسي، نزيد ناخذ 3 ابيرسي. اوكي لاحظوا معايا مزيان، هنا الشونفران سيرتو كيكون في لي بياس اللي هما سيليندريك. فوالا نقدروا ناخذوا الشونفران مثلا حتى هنايا، هنايا ابيرسي فاليدي. ها هو متفقين. وتقدر هاد الشيء بلا ما تبقى كل مره ترجع ندير واحد كونترول زد، تاخذ مره واحده الشونفران، تاخذ في هاد السيرفاس هادي مثلا، وتاخذ في هاد السيرفاس، تاخذ هاد لي زاغي باش لا بيس كامل يدير لها شونفران مره واحده فاليد. صافي كيتعطاك. غير هو هنا الشونفران جا صغير، دونك الا بغيتي تموديفيه تو سامبلومون كتجي تدخل كور برينسيبال، دوبل كليك على الشونفران. هانتوما لاحظوا انا نعاود، كتجي لهنا الكور برينسيبال كتدخل وكتقلب على لوبيراسيون ديال الشونفران، دوبل كليك وكتعطيها مثلا 3 ابيرسي فاليد. كندير ابيرسي غير باش نتاكد يبان لي وصافي، اما ما كاينش ضروره انني ندير هذيك ابيرسي. ممكن نزيدو دي ترو في الطروات. ممكن نزيدو دي ترو في الطروات دي. هي باقي ما غنوصلوش لهذا بلاتي نشوفو شي حوايج. ما كمثال المهم حيت كاينه فونكسيون طراس. المهم نشوفو واحد القضيه، مثلا جينا لهاد السيرفاس هادي، هاد السيرفاس هادي خديت فيها اسكيس ياك. هانتوما لاحظوا ما خديتش دابا بلون ما خديتوش. هاد السيرفاس هادي كليكيت عليها اعتبرتها هي بحال الورقه ديالي
وغادي نديسيني فيها شي حاجه. انا ناخذ فونكسيون اسكيز، وغادي نجي مثلا ناخذ سيركل. سيركل ناخذها في هاد البلاصه، غناخذ لها دوبل كليك على كوطاسيون. هاد السيركل هادي غنعطيها مثلا غايون ديال الكاب كونفرساسيون. داكور، انا جاي معك استاذه خديجه دابا. نيت هادي راه غنشوفوا بها كيفاش نقدروا نديروا بها دي ترو. دونك غناخذ كوطاسيون قلنا، هاد لو سونتر مع هاد لاكس اوريزونتال غنعطيه مثلا واحد 35. نفس الحاجه هذا مع هاد لاكس فيرتيكال ولا مع هاد لاغي غنعطيه 35. غنجي هنا ندير واحد سورتي د لاشولي. نعاود زربت عليكم وقلب. دونك هنايا فاش خديت هاد 35 صافي ساليت ولات ليا بالفيغ، حققت لوبجيكتيف ديالي. هنا غادي نجي السورتي د لاتولي. هنا غادي ناخذ واحد الفونكسيون تحت من اكستروزيون، العكس ديال الاكستروزيون. اكستروزيون كدير لا ماتيير، بوش كتحيد لا ماتيير. دونك ماكسي ما بعطيهاش. الاكستروزيون والبوش ماكسين، وحده كدير لا ماتيير، وحده كتحيد لا ماتيير. دونك نجي هنا الا خديت فونكسيون بوش هي نفس الحاجه. غادي نكليكي على هذا الساكل هادي. في حاله مثلا الا بغينا نديرو طرو هابطه لتحت. طرو هابطه لتحت شنو كنسميوها في لا ميكانيك؟ عارفينها؟ شنو كنسميو الطرو اللي كتكون عاديه؟ يعني اللي كتكون مثلا عندنا واحد الطرو، عندنا واحد لابياس على هذا الشكل وفيها واحد الطرو مثلا على هذا الشكل، يعني طرو هابطه كامل. وكاينه بياسه مثلا عندنا على هذا الشكل. كوز لا هذيك سيلندر كروز هذاك بوحدو هذاك. لا بالنسبه لهذه كنسميوها طرو ديبوشون، وهذه طرو بورني. طرو ديبوشون هابطه لتحت، وهذه طرو بورني. دونك هاد القضيه اللي هضرت عليها السي انوار كنهضروا على مثلا ملي كيكون عندنا واحد السيلندر وفيه واحد الطرو الوسط مثلا على هاد الشكل، ولكن هاد السيكسيون اللي كاينه من هنا راه هي قدها كاينه هنا، ولا هاد ليبيسور بغيت نقول. اما هنايا هادي غير بياسه تقدر تكون فهمتي بحال دابا الشكل ديال هذا جات من الطرو جاتنا في هاد البلاصه. دونك ما يمكنش نقولوا عليها هذا. المهم هنايا الا بغينا نديرو مثلا واحد الطرو ديبوشون، هنا ما غاديش نبقاو نفكروا بزاف ونقولوا لي لونغور بشحال عايدي من هذا. سامبلومون في بلاصه لونغور كنقولوا لي جيسكو ديرني حتى النهايه كيحيد لك لا ماتيير وكنفاليدي. صافي كنجي كنلقاه دار لي الطرو ديالي. متفقين؟ متفقين اساسي. دونك اللي ما فهمش شي حاجه يقولها دابا قبل ما نسالي من البدايه. اللي عنده شي مشكل في شي حاجه، اللي عنده شي سؤال، اللي عنده شي سؤال غير على كاشيا ولا على شنو كتقدر دير كاشيا، ولا شي واحد عنده شي سؤال المهم في راسو ولا في دماغو، المهم يقدر يقول لي نجاوبو عليه دابا. دونك شي حد ما عنده شي سؤال؟ سي بون. فوالا مزيان. دونك هادشي كامل فهمتو مزيان. دونك غادي نعطيكم
شي حوايج من هنا السيمانه الجايه باش تكون عندكم حصه ولا حاجه باش تكون عندكم حصه. نعطيكم دي زيسكيس غادي نخدمو هذا. المهم هذا ساهل. هنا عاطينك غير كوط وحده، حيت كوط وحده كافيه باش دير الديسان دا كامل. وشنو اخر يكون عندكم هذا حتى هو سامبل. وبما ان شفنا البوش دابا حتى هي، دونك كتخدمو تا نعطيكم هذا حتى هو. والله مشاش هذا. هاد لابيس هي سامبل باش تتعلمو ومن بعد ديروها. طيب هادو غنباسيهم لكم دابا سير واتساب. كما قلت لكم خليو لي زيمايل ديالكم كاملين دقه واحده، فهمتي؟ ما حيت بحال هكا كندير مع الدراري كاملين يعني. كيكونوا لي زيمايل مثلا ديال هنايا ايمايل دي كاشي في 5 مثلا، الدراري اللي كيقراو كاشيا بحال لي زيمايل ملي كنجي كاملين كيتكوبياو دقه واحده وكنلوح لكم الا كان شي سيونس ولا شي حاجه. دونك هذا ما كان. بالتوفيق لكم، تهلاو في راسكم واستودعكم الله.